سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كي بقيتوا؟ عواشركم مبروكه. نتمنى تكونوا كدوزوا ان شاء الله رمضان بصحيحة وكل ما كتمناو ان شاء الله. فاليوم جيت نشارك معكم اخر المشتريات ديالي. هكا غادي نوريكم يعني داكشي اللي كانوا دايرين لينا في la carte، العروض اللي كانوا دايرين في la carte، وكذلك كاينين عروض اللي دايرينهم في ال magasin، يعني حتى كتمشيو عاد كتعرفوا بان كاينين مثلا داك العروض. فغادي نبدا اول حاجة البنات، هاد les bains douche كما كتشوفوا هنايا كاينين ثلاثة كبارين، هادو ديال 400 مليلتر. كاينه هادي ديال fleur d'oranger، كاينه هادي ديال ال vanille، وكاين هذا د الرمان، هذا كيحمق ريحته. خلاص كلهم زوينين هادو. بعدا غير الا كنتو باغيين تاخذوهم خذوهم بعينيكم مغمضين، ريحتهم فنه. هاد العرض البنات اللي دايرين بالنسبة les bains douche هو ديال 1 + 1 كيساوي 3، يعني كتاخدو جوج وكيعطيوكم الثالث gratuitement. كتختاروا نتوما اللي بغيتو، يعني ماشي فارضين عليكم مثلا واحد النوع تاخدوه، لا، كتعزلوا جوج والثالث كتعزلوه نتوما اللي بغيتو. ريحتهم فنه. بالنسبة للثمن دايرين لهم 72 لواحد، يعني جوج كيتقاموا ب144، والثالث كما قلت لكم كيتعطى gratuitement. هذا bain douche نيت ديال 200 مليلتر، هذا كيتعطى cadeau على المشتريات ديال 60 درهم الى عقلتو، كانت في la carte ديال ميلينغ. هذا لا، كاين غير واحد، يعني ماشي كتعزلو l'arôme اللي بغيتيو ولا senteur اللي بغيتي. كاين واحد اللي هو هذا د اركان والورد، خلاص راه باين هنايا. هنايا ما كاينش زعما الاختيار، ولكن حتى هذا الصراحة زوين، ريحته فنه حتى هو. بالنسبة للعرض اللي دايرين كذلك هو هذا ديال الحليب ديال الجسم، le lait de corps. نيت خديت ديال اللوز وزهرة البرتقال. هذا داير البنات وقيله 85 درهم الا بقيت عاقلة، 85 درهم. نفس المكونات ديال هذا ال bain douche هذا. كاين عرض اخر، هاد الماسكارا دايرين فيها promotion. هاد الماسكارا فيها 3 في 1. اللي كتبغي مثلا الحاجب ديالها، ماشي الحاجب، الشفار ديالها يكونوا courbés، يعني ملويين، والحجم، يعني يعطيو الحجم وكذلك الطول. فهاد الماسكارا هادي فيها ثلاثة كما قلت لكم في واحد. كذلك خديت la crème hydratante، هذه صاحبتي اللي ديما كنشكرها وديما كناخدها. شحال الثمن ديالها؟ المهم هذه دايرين فيها العرض ديال جوج بثمن واحد، يعني الا خديتيو جوج ب149، خديتيو غير وحده ب99 درهم. هذا هو الثمن اللي راهم دايرين حاليا فيه. وطبعا الى وصلتوا ل250 درهم كيعطيو هاد ال gommage هذا. هاد ال gommage البنات ديال الجسم ماشي ديال الوجه، بالزبده ديال الكاريتي. بالنسبة للحجم فيه 150 مليلتر، ها هي. وشكروه بزاف، زوين، قالك داك les cellulites، كيعاون هذا يعني الجسم تدور فيه الدورة الدموية مزيان. ومهم شكروه بزاف. هذا ب200، هذا ب119 normalement درهم داير، ولكن كيتعطى كما قلت لكم gratuitement الا خديتو 250 درهم فما فوق. بالنسبة لداك ال sac اللي راهم دايرين الى عقلتيو في la carte اللي قلت لكم كيبقى ب99 درهم، فهذاك راني شفتو. صراحة ما يستاهلش داك الثمن، هو كبير، الكبر كبير، ولكن ما يصلحش، يعني ما يستاهلش. انا يعني كان بامكاني ناخدو حيت وصلت، حيت شريت اكثر من 60 درهم، لان دايرين الشرط انك توصل اكثر من 60 درهم تاخدو ب99 درهم. فخديت فاش زعما شفتو ولكن ما عجبنيش. كما قلت لكم الكبر كبير، يصلح هكا للبحر، ديال واحد يدير فيه الفوطه ديالو داكشي المسائل ديال البحر، ولكن زعما باش يتشرى ب100 درهم جاني بزاف، يعني الواحد يشهد الحق. هادشي اللي كاين. كاين عروض اخرى دايرينهم في ال magasin، بحال داك الماء ديال الجسم كيترش بحال هكا، les brumes دايرين لهم هما و déodorant ب119. كاين كذلك عروض في هذا في المكياج، كاين ناقص 40%. كاين كذلك في هذا les soins ديال le visage، à part هذا يعني les soins اللي كيكونوا شوية زايدين في الثمن، من تقريبا من 200 درهم الفوق. كاين عرض ديال الا خديتو شي كريم اما hydratante اما ديال anti-âge، المهم هادوك اللي كيكونوا صراحة غاليين. هذا بحال هذا ما عطاونيش فيه داك ال cadeau. دايرين الا خديتي شي soin visage كيتعطى لكم l'eau démaquillante. هذا عرض خلاص من غير la carte ميلينغ، واخا ما تجيكمش la carte ميلينغ ولا ما تديوهاش، فممكن انكم يعني تستافدوا منه، غير هكا تمشيو تشريو داك la crème كيعطيوها لكم. كانوا اسئلة فاش حطيت الفيديو الاخر على la carte ميلينغ. الصراحة هذيك مشكلة كبيره، راه شحال من مرة شرت لهاد القضية هادي، وشحال من مرة قلت لكم زعما راه هو الواحد ياخذ غير من ال site، بعض المرات كطيح له حسن، ولكن بعض المرات كيكونوا vraiment عروض في داك la carte. Alors اللي ما كتجيهاش la carte، تاكد منين تمشي لل magasin، تاكد من l'adresse اللي دارت النوبة الاولى. راه بعض المرات كيكون شي خطا في l'adresse، فعوض شي حرف كديروا حرف واحد اخر، اولا شي رقم كديروا رقم واحد اخر، ف carrément كتبدل l'adresse. Sinon الا كانت l'adresse صحيحه، شوفوا هذا ساعي البريد، le facteur، شوفوا ال facteur ديال الحومه ديالكم وسولوه، قول لهم واش كتجي la، حيت بعض المرات قالتها لي واحد صاحبتي انا، قالت لي في l'immeuble اللي ساكنة فيها كتجي واحد la carte ديال Yves Rocher شي سميه شي سيده اللي ما ساكناش اصلا داك العماره. يعني ها نتوما الواحد كيكون غلط، مثلا دابا ال facteur غلط في داك l'adresse، فعوض ما يحطها في دابا تصيبها مسكينه هي كتحماق على la carte ديالها باش تجيها، ما كتوصلهاش. ها من هذا المشكل هذا من ال facteur. Donc اللي ما كتجيهاش تحاول تتصل بال facteur وتقول له مثلا راه انا les cartes ديال Yves Rocher ما كيجيونيش، شنو المشكل ولا هذا. Sinon كيما قلت لكم شوفوا في l'adresse عندهم، او لا عاودوا من جديد تسجلوا وعطيو معلومات ديالكم يعني من الاول وغادي تجيك. انا الصراحة شهريا كتجيني، ما عدا بعض المرات كيوقع شي مشكل، فاش كنقول لكم راه ما جاتش ولا هذا، كيكون مشكل ديالهم هما، يعني ماشي من ال facteur ولا ماشي من l'adresse. وهادشي اللي كاين. كنتمنى البنات نكون كنفيدكم، وتنتوما ما تبخلوش عليا ب les likes، ب commentaire، ومرحبا بالاسئلة ديالكم. كنتمنى يعني تطلعوا لي شي شوية المشاهده. راه زعما صراحة الله كنحاول كنعتبركم يعني بحال خواتاتي، كنهضر مع خواتاتي اولا مع خوتي. الحاجة اللي كنعرفها، الحاجة اللي كنطيح فيها، كنشاركها معكم بلا ما نزيد بلا ما نقص، والهلا يحاشم كما كنقولوا. ونخلي لكم الراحة مع فيديو اخر ان شاء الله عما قريب. ما تنساوش les likes. كنتو اول مرة كتشوفوا الفيديو، خليو لي commentaire، تابوناو، لان لاحظت بزاف اللي كيشوف الفيديو ولكن ما مابونيش، فما دي تخسروا والو. خليت لكم الراحة كالعاده، والى فيديو اخر باذن الله، الى اللقاء.